هنا أوجيرو، لديكم رسالة خاصة. للاستماع إلى الرسالة اضغط على الرقم 2. أوجيرو. هنا أوجيرو، لديكم رسالة خاصة. للاستماع للرسالة الخاصة اضغط على الرقم 2. اضغط تطلع ما بقلبك. أوجيرو. لك لا لا، لازم تضغطي 3 مرات على الرقم 2. لا، إيه، سمعني. والله ملعوبة. ايه رح ما تفوز. ثالثة ثابتة ولا الثالثة؟ الثالثة ثابتة، اضغطي على الرقم 2 3 مرات. الثالثة ثابتة، اضغطي على الرقم 3 10 مرات. لا عم نمزح معكم، عم نمزح معكم، شبك صدقتي هلا؟ ايش هيدي؟ هيدي. الو. هنا أوجيرو، لديكم رسالة خاصة. للاستماع إلى الرسالة الخاصة اضغط على الرقم 1. هنا أوجيرو، رسالة رقم 1. ألو بسام، كيفك؟ معك مع محمد بن هياك. فيك تبعت لي مصورة 2 امبارح؟ إذا فيك تتصل فيني على 03 982 4. للاستماع إلى الرسالة مجددا الرجاء اضغط على الرقم 2. للاستماع إلى الرسالة مجددا الرجاء. ألو. ألو. شو بك؟ هنا أوجيرو، لديكم رسالة خاصة. للاستماع إلى الرسالة اضغط على الرقم 2. ألو. الرسالة رقم 1. انتهت الرسالة، شكرا. هنا أوجيرو، لديكم رسالة خاصة. للاستماع إلى الرسالة اضغط على الرقم 2. هلا بالله. هنا أوجيرو، لديكم رسالة خاصة. للاستماع إلى الرسالة اضغط على الرقم 2. شو هذا بقى؟ هنا أوجيرو، اضغط على الرقم 2 لتستمع إلى الرسالة الخاصة. شكله اسمه على اسمين أو فيباتشو. شكرا، لقد ضغطت على الرقم الغلط. لقد ضغطت على رقم 3، اضغط على الرقم 2. للاستماع إلى الرسالة اضغط على الرقم 2. عم أعمل 2. كلا، إنك لن تستطيعي. شكرا، لقد ضغطت على الرقم 2 وربحتي معنا جائزة. هلا لتضغطي على الرقم المضبوط شو بتربح معنا؟ جائزة كبيرة. جائزة كبيرة بتربحي معنا اليوم، والجائزة هي الزقفي. ألف مبروك. يعني بتعرفي تعدي من 1 ل3، هذا كل شيء نحن كنا متوقعينه يعني. والله كثير ال IQ تبعها كثير عالي، هيدي حقيقتها كثير كثير عالي. مين الاسم بالخير؟ الو سكر.